ساعة الشهرة. معليش رجاء لا أحد يحتك فيني لأني صرت فوق خلاص يا شباب. السلام عليكم يا جماعة الخير، وأهلا وسهلا بكم في أول فيديو لهذه القناة العظيمة الكبيرة. والله ده أشاقة يا تشبيك يا معودة. اليوم يعني وصلت لهنا، تعبت، قلت لازم أسجل هذا الفيديو. راح تشوفني متوتر، يعني كلامي ما يعجبك، تعذرني تعذرني تعذرني. طفي الكاميرا. كلامي ما راح يعجبك لأن لا كاتب شيء ولا أي شيء يجي بعقلك. يعني قبل حطيت الإضاءة كاميرا وسجلت هذا الفيديو. انت ياهو، انت ياهو. هاي القناة يعني أنا قبل سنتين حبيت أصير YouTuber. YouTuber يعني شنو؟ يعني ردت تصير مشهور أو لا بس تصنع محتوى. والله حبيت صناعة المحتوى، ولهذا السبب يعني قلت أفتح قناة يوتيوب، كل يوم أكتب وأجيب المعدات وأخليه هنا، فتعبت والله العظيم. قلت يعني لازم أفتح هاي قناة اليوتيوب، والكل معارضينها، من أخوي من أبوي من عمي من أصدقائي، جارنا طق الباب، شنو تريد تفتح قناة يوتيوب؟ قلت له شنو فهمني شنو الغلط؟ ايش عليك؟ ايش دخلك انت؟ ايش دخلك؟ ايش دخلك بالموضوع؟ فأنا توكلت على رب العالمين ونزلت هذا أول فيديو. هذا الفيديو راح أقول شنو راح نقدم، و يعني شنو راح نقدم، والقناة شنو راح تستهدف. القناة شنو راح تستهدف؟ راح تستهدف المحتوى اللي ما منه فايدة، رياكشنات، نواجه ظواهر غريبة، نسوي تحديات حقيقية، نجيب أشخاص، وهمينا راح نشتغل على أنفسنا، يعني نحاول نطور أنفسنا، لأن تدرون المجتمع تعبان، مجتمع تعبان والله العظيم. ويا جماعة الخير أحب أقول لكم سووا follow، دز القناة صديقك، حبيبتك، أي شخص تعرفه، دز القناة. إن شاء الله يعني عاجبكم لحد الآن، تابعوا القناة علشان الفيديوهات الجاية من راح تنزل راح تشوفون فيديوهات وتقيمون للفيديوهات. المهم يا جماعة الخير لهنا وبس، وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله نشوفكم على خير في الفيديوهات الجاية.